الوالدين اصاحبي. راه مقهور بهاد الحياة، ما عندي حتى شي واحد اصاحبي. 4 شهور وانا جنبتها في الزنقة. ان شاء الله ما تبكى، اسمع لي. الله يرحمك الوالدين اخويا. غنكريو دابا واه. هاك شد هادي، شد هادي، شد شد. يا صحيبي بخير؟ هاني اخويا. الله يحفظك. مزيان الحمد لله. ودبر عنا. خويا، واش ما عجبتكش انا؟ شو حالتي كي دايرة صاحبي؟ وما الله يهديك اخويا. ورانا شي 1000 ريال باغي نسكر اليوم ونهلل. انا مكمل اخويا. علاش؟ ربي ما اللي عالم بيا صاحبي، راه حشومه عليك تقلب ليا في واش جيبي. نكريسي؟ كنت غتقول لي مكمل. كيف اش غتكريسي فيا؟ اش عندي هنايا خويا؟ ها. الله يرضي عليك. ورانا الله يرحم نادكاس. لك الوالدين. ها. الله يرحم لك الوالدين. شنو هو؟ راه هاد الكروسه دايرين معايا الناس فيها زوين. وراه يعني دير كنترصق الكروسة. بها. الله يرحم لك الوالدين. وراه دير الكروسه. مالك اصاحبي؟ علاش؟ الله يرحم لك الوالدين. مالك؟ الله يسهل عليك. علاش؟ شنو مالك؟ وراه انا خويا كاع مقهور، تنباتها في الزنقة صاحبي، ما عنديش من ناكل اصاحبي. عرفت 4 شهور وانا كنباشع هنايا، صاحبك تقول لي فين كتبات تاعي؟ اش تكريسي فيا صاحبي؟ فين كتبات؟ الله يرحم لك الوالدين كتبات؟ اخويا. فين تتبات؟ الله يرحم الوالدين. فين تتبات؟ تنبات عليه اصاحبي. تبات ليه؟ والله الا تنبات وانت انا عليه. تنبات هنايا. الله يرحم لك ورانا الوالدين. شي حسن. الله يرحم لك. الله يحفظك شي حسن. شو مالك الله اصاحبي؟ وما غادوش. شو مالك؟ الله يرحم صافي لك إيه، شو الوالدين. كروسه ولا دبر عليا؟ الله يرحم الكروسه راه ديال مولاها، والله تعطى عليا غير مولاها واحد السيد. ودبر عليا. لا ما عنديش. ودبر عليا ولا ندير لك كروسه؟ والله ما عندي يا صاحبي. الله يرحم لك الوالدين اخويا، الا ما شوف من الحالة وشوف كي داير حالتي حاله شنو دير ليا. ها انت اخويا، والله اخويا ما واكلش يومين، يومين ما مقهور اصاحبي، كناكل مرة في النهار. لما عنديش كاع، راه ما كاينش شي عقل عليا، راه ما عندي حتى حد، راه لا الام لا اب. علاش دير ليا؟ شنو عندي اخويا؟ الله يرحم لك الوالد، يتيم، ما عندي لا ام لا اب لا اخ لا حتى شي واحد في الدنيا، تنباتها في الزنقة. شو حالتي كي دايرة؟ اش يتيم. دير ليا اصاحبي؟ الله يرحم لك الوالدين. ورانا 20 درهم. والله هي الله راه يحفظك. راه هي اللي عندي، والله الا هي اللي عندي. ورا وهي ولا أما ندير انا كروسه؟ وياك اصاحبي، مالك اصاحبي؟ وانا حشومه عليك تحكر عليا، انا ما درت والو. شو انا شنو عندي اصاحبي؟ ها انت عندي القرعة، اش عندي فيهم هادو اخويا؟ اش عندي فيهم؟ ها البلاستيك ولا عندي. لا انا باغي ندير كروسه. علاش هادي لا كروسه ماشي ديالي اخويا، الله يرحم لك ورا الوالدين. دبر عليا صافي، اختار وحده في الجوج بلا ما نكبتو. ورا دبر، ورا كروسه والله ما ديالي. والله لا الله يرحم غنديها. لك ورا دبر ورا ليا. هادشي ورا عندي ديال ها هي 20 درهم. سير اخويا، الله يرحم لك الوالد، راه هي اللي عندي ودعيتك الله في هذا النهار، كتحقروا عليا ديما، انا كنبات في الزنقة اصاحبي. سير اخويا بعد مني، الله يرحم لك الوالدين اصاحبي. ها يديها ديها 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 اصاحبي. ما كصحيبي ما خذها اصاحبي، حشومه عليك اصاحبي. مالك كتبكي يا صاحبي؟ شو مالك اصاحبي؟ مالك؟ قلت من ناكل اصاحبي. ما كتبكي. دي ليا صاحبي، راه صحيح اصاحبي، مقهور بهاد الحياة، ما عندي حتى شي واحد اصاحبي. 4 شهور وانا جنبتها في الزنقة اصاحبي.